ايوا يا البنات، مشيت خديت واحد جوج فريرجات كبارين ما شاء الله، جيت غسلتهم جوج مرات بالحامض والملحه وخليتهم دابا يترقدوا في الحامض وسكينجبير. المهم اللي بغات تاخذ دجاج خديها اختي، راه دابا ناقص الثمن، راه 260. ديري اختي في المجمد ديالك، غادي تحتاجيه لسيدنا رمضان. دابا راني بديت معكم تحضيرات رمضان دقه دقه، والحمد لله. الله يرزقنا من حيث لا نحتسب، والله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. خديت اختي سكينجبير طحنتو على يدي، خديت واحد ربعه ساعات موتوا عليا بالضحك. مشيت عاوتاني انا وراجل الهري. ايوا يا اختي بغيت نقول له عطيني سكينجبير، قلت له عاوتاني عطيني الخرقوم. ما عرفت مالي انا وهذا الخرقوم، هذا قصة طويلة. كنت عاود غادي نجيب الخرقوم ونسى سكينجبير. سبحان الله، بخطرات كتبغي تقولي حاجة كتخرج لك حاجة. ايوا البنات غادي نشارك معكم هاد التقديه هادي. خديت خلاص الجلبانه دايرة كون 360، خديت نص كيلو باش نقضي هاد الايامات وصافي. وهاد التقديه هادي خديتها من بيم، لان جيت هادو بغيت غير نجربهم واش زوينين. الثمن ديالهم 9 دراهم 72 حبه. وخلاص خديت الخمارات بيضين وحمرين، وهداك sac de congélation هداك خديته من عند مالين 5 دراهم، راه معروف الثمن ديالو 5 دراهم. والوليدات ضروري كيلصقوا، خداو هادوك جوج بيمويات. وانا اختي خديت زريعه وكاوكاو. واخا بصراحة ما كنبغيش ناكل الزريعه بزاف، جاتني على هاد الايامات هذيك الملوحه هي صعيبة، ولكن هكا مرة مرة ما فيها باس. ايوا هاد التقديه هادي اختي حطيت فيها 50 درهم بلا les sacs de congélation هادوك خلاص بوحدهم وبلا جلبانه. ايوا الله يقدرنا يا ربي، والله يرزقنا من حيث لا نحتسب. شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه. وبسم الله على بركة الله نبداو نهار جديد وروتين جديد. البنات البارح تشاركت معكم تقديه، ما بارطاجيش معكم la routine. اختكم هاد الايامات قاتلني البرد، غادي تبان لكم من الصوت ديالي، عرفتيه هلكني الحمد لله. ومع ذلك قلت والو واش نزيد نغبر عليكم، وعدتكم انني نكون معكم active حاضره ناظره، ولكن نتسنى تشجيعاتكم ودعمكم وللايكات ديالكم. المهم حبوباتي غسلت وجهي بهذيك الصابونه ديال اوريفلام، راه خطيرة في تبييض الوجه، والكريم ديال الوجه حتى هو راه كيعطي واحد الاضاءة. راني يلاه بديت la gamme وراه بان لكم الفرق وقلتوها لي في les commentaires. المهم جمعت ال séjour، وبطبيعة الحال طلقه سورة البقرة. الشيخ ياسر الدوسري، عرفتي الصوت ديالو غزال. البنات دائما وانت كتقضي الاشغال ديالك تلقي سورة البقرة، راه مزيان فيها بركة، ومن الاحسن علاش لا القراءة ديالها يكون واحد الورد يومي. محبوباتي بالنسبة لهاد البلاكار هذا ديال الصبابط عاود جبتو ال séjour، راكم عارفين خصكم ايمان بدل شقلب باش هكا النفسية ترتاح. والله البنات الا غير قبلوا دوزو دوزو، ولا شفتو شي حاجة ما عجباتكمش غير دوزو. المهم بالنسبة للكريم ديال الوجه راه هو هذا، والثمن ديالو باش خديته في الكتالوج راه 55 درهم. بخطرات يقدر يكون ناقص في الثمن وبخطرات يقدر يكون زايد. هانتوما البنات سكريني وخذوا، والله الا غزال، غير هو خذوه مع الصابونيه ديالو. انا فاش كنبغي نخرج راني كنديرو، غير هو فيه SPF يلا 10. دابا خلاص البرد راكم عارفين ما كتكونش شي شميسانيت. ايوا يا اختي جيت مباشرة درت هاد الطويجين هذا خيزو بطاطا، ودرت الشيفلور زويتينات، ودرت هذوك les rondelles الدوائر ديال المطيشه. دابا غنخلي الطويجين يطيب على خاطر خاطرو. غادي ندوز انا وياكم ننظمو داك المنظم ديال البلاستيك. غادي نحاول هاد الايامات هادي كل مرة ندير معكم حاجة لتحضيرات رمضان، راه ضروري من التخميله ديال العواشر. حنا ولافنا هاد الاجواء هادي، سبحان الله من كتنوضي وكتعيشي هاد الاجواء، كتعيشي داك التخمال وداك التحضيرات ديال الصفوف والتقديه، كتحسي بواحد سبحان الله واحد الاجواء اللي غزاله ما يمكنش. ولفنا هاد القضية كل عام، ولفنا اننا نديرو الصفوف، ولفنا اننا نخملو الكوزينة، نخملو الصالونات. المهم تقضيه رمضان، وان شاء الله اي حاجة اكيد غنبارطاجيها معكم. ما تبخلوش عليا les commentaires زوينة ديالكم، les لايكات ديالكم، وشكرا للاخوات اللي انضموا للقناة مؤخرا. نتمنى يا ربي نكون عند حسن الظن، واسمحوا لي على هذا الصوت وعلى هذه النبرة المزعجة، راني كنحاول اختي نخرج لكم الصوت. المهم قبلوا عليا وخليكم حتى لتالي la vidéo. وبالنسبة للتنظيف العميق للكوزينه، فغادي نحاول المرة الجاية نرتب انا وياكم البلاكار اللي معلقه ديال MDF وتحت من ال potager. اليوم صراحة دركاتني الوقت شويه، نهار اصلا قصير وحتى المرض، فما قدرتش ندير كلشي في نهار واحد، وضروري من تقسيم المهام والاشغال، وخصوصا فهاد الوقيته اللي كيكون فيها النهار قصير. بالنسبة لهاد البلاكار ديال البلاستيك صراحة نفعني وما كرهتش، يعني كون كانت داري كنت غادي نديرها كلها بلاكارات، ولكن في ديال الكرا راه حنا كنحاولوا نقضيو بالنعاله حتى يجيب الله صباط. انا راه ما كرهتش نحيد هاد البلاكار ديال البلاستيك، ولكن صراحة نافعني، راكم شفتوا كل طبقه اشنو دايرة فيها. بالنسبة لواحد الطبقة دايرة فيها الكيسان وداكشي اللي كنستعمل يومي، هاد الطبقة التحتانيه دايرة فيها دوك les moules ديال الكيك، لوازم الكيك. المهم انتم غتشوفوا كل طبقه اشنو دايرة فيها، راه 5 طبقات. الثمن ديالو كنت خديته واقيلا 400 درهم، وصراحة كبير كبير على هذاك اللي كان عندي من قبل. ايوا هذا مكان قبلوا على اختكم ايمان وعلى هذا الصوت. تقولوا لي صوتي كيفاش جاكم اختي، واش زوين ولا لا؟ المهم البنات والله ما بقيتش بغيت نشرب الدواء، واخا اختكم مريضه واصله بيا العظم، والله ما شربت حتى شي حاجة، ما خديت لا Doliprane، vitamine C، لا antibiotique، لا حتى شي حاجة، وخلاص الكحه بالليل كي كدير ليا، من غير كندير الزيت البلدية والثومه. واخا واحد الاخت قالت لي لا الثومه ما مزياناش الحوامل، ولكن انا فاش دخلت قريت لقيت بانه مزيانه، فدرتها تقريبا يومين متابعه وما بقيتش تبعتها، حيت راكم عارفين الحاجة الا كثرتي منها راه كتنقلب ضدك، فهمتوا؟ بالنسبة لهاد الجهة هذه الفوقانيه فكيف ما شفتوا هكا نظمتها وخلاص. هذوك الطاسات الصغيورين كنت خديت 3 ب3 دراهم، كل وحده شنو دايرة فيها. ايوا صافي، المهم كما كيبان لكم كنحاولوا ننظموا، وكل وحده كتنظم بالطريقة ديالها، واي حاجة شفتوها ماشي هي هذيك خلوها ليا في les commentaires، انا كنستافد منكم بطبيعة الحال وانتم كتستافدوا مني، راه حتى شي واحد ما كامل مكمول، الكمال لله. كلنا كنديروا اخطاء، كلنا كنديروا عيوب، غير هو الانسان الا بغى يدير واحد ال commentaire يدير تعليق بناء، فهمتوا؟ حتى انا بخطرات راه ما كتكونش راشقه ليا، راه كنشوف شي commentaire ماشي هو هذاك، والله الا كنجاوب على قد هذيك اللي صيفط داك ال commentaire. بخطرات راه لا حول ولا قوة الا بالله، راه كيدخلوا عندك شي نماذج ما هي من متتبعاتك، كتدخل كتبغي تستهزئ، كتدخل كتبغي تعصبك، ما كتعرفكش انت كيفاش دوزتي نهارك، كيفاش راكي انت دايرة. راه بخطرات كتكون راشقه عليك، راه كتلقاي داك ال commentaire تديري قليب وكتزيدي، ولكن غيجي واحد النهار انت ما غتكونش راشقه لك، ال mood ديالك غيكون ما هواش، يعلم الله بك كي دوزتي نهارك. فالانسان يحاول، والله راه فيا ما يدير bloque، ولكن لا غادي نجاوبك صافي، هادشي اللي كاين، ما غاديش نخليها عندي تبقى تطلع وتهبط عندي. واخا بخطرات والله الا كاع ما كنتسوق لشي نماذج، حيت هادي هي السوشيال ميديا، راه غتلقاي اللي غيبغيك وغتلقاي اللي غيكرهك، وكاين اللي كيقلب لك غير على كلمة بسيطة قلتيها كيبدا يحقق فيها. والله البنات وحده قالت لي في les commentaires فاش قلت لكم على الصابون، حاولوا الحوايج فاش تنشروهم ما تخليوهمش هكا في الشميسه، تضرب فيهم الشميسه بزاف الا بغيتو تبقى فيهم الريحة. قالت لي اويلي كتقولي للناس زعما ما تخليوش الحوايج في الشمس، بالعكس راه خاص تضرب فيهم الشميسه باش يتحيد منهم les microbes. راه الميكروب هو في اللسان اللي كيخرج دوك الكلمات بلا ما يعرف اشنو كيقول. فحسبي الله ونعم الوكيل. البنات حاولت نزيف المعنات، كنت غسلت، نعاود لكم شحال ديال المواعن، راه ما شاركتش معكم بزاف ديال الاجواء. عرفتي راه ملي كيتجمعوا عندي المواعن راه كتولي عندي واحد الكركبه. صافي البنات شهيت واحد القبيطه ديال النعناع خديتها والحامض البلدي، واخيرا البنات خديت الحامض البلدي 10 دراهم باش حسبوا لي الخضار حدايا. واول مرة يا البنات صدقوني غادي نعرف الفرق ما بين الحامض البلدي والحامض الرومي. ان شاء الله عاد نخرج ناخذ شي قريعه ديال الزاج تكون كبيرة اللي غادي نخليها خصيصا للحامض مصير. دابا غادي ندير معكم غير واحد القريعه نوجدها سيدنا رمضان. دابا البنات درت واحد الصبينه حيت ايامات الصابون تجمع عندي مع المرض، فكنقول لكم دائما راهي غير الا غفلتي على الشقا والروينه غير نهار كيتراكم عندك الشغل. المهم البنات نقيت كوزينتي، غسلت دوك الحويمضات، عاد باش ندوز نزيف ونصاوب معكم الحامض مصير اختي. المهم اي حاجة وجدتها لسيدنا رمضان كتحضيرات اوليه، داكشي اللي غندير اكيد غنبارطاجيه معكم، غنبخل عليكم حتى شي حاجة ان شاء الله. عرفتوا يا البنات، جاني البرد، مشيت بعدا بدلت عليا، لبست ال peignoir. غادي يبان لكم من صوتي راني مريضه، ضربني البرد ومخلطه عليا الحساسيه. المهم اختكم chaos technique، والله ما عرفت كي غادي ندير نمونطي لكم هاد la vidéo هذا. المهم قبلوا على صوتي وصافي. اختكم درت اختي stock ديال الزيت، بما ان الزيت البلدية دابا راها كما كنعرفوا طايحة تمام، فمول الدار جاب عاوتاني 5 اترو. كنت déjà بارطاجيت معكم، كان جاب 5 اترو. راه تبارك الله، باش تعرفوا بانه الزيت البلدية كتستهلك في البرد. انا بصراحة ما عنديش مع الزيت بزاف، انا اختكم كيعجبني الزبده، كيعجبني ال fromage confiture، ولكن والله البنات الا في البرد كتعجبني الزيت البلديه. المهم ضربنا فيها حيت حتى راجلي كيديها معاه الخدمة، وجاب زادني هذه 5 اترو. غير هو البنات الله يعطيكم السر، انا عارفه بان الزيت الا بقات في هاد الباده هادو ديال ميكا ما كتطولش، اولا ما عرفتش كيتغير لها اللون ولا المذاق. المهم الله يجازيكم الخير، حيت انا ما كنعرفش. الا عندكم هكا شي فكرة فين نديرها حتى تخليوها لي في تحضيرات رمضان. اختكم مشيت لكازيون، كازيون الزيت فيها طايح دابا 71 درهم، مع العلم كاين اللي خدا غير 69 درهم. المهم البنات انا خديته ب 71 درهم، خديت هاد ليو 5 اترو. مولفه كناخد غير 2 اترو، دائما كنبارطاجي معكم في القناة كناخد غير 2 اترو حتى كتسالي كنعاود ناخد 2 اترو. دابا قلت غادي نحيدها عليا، فخديت 5 اترو. هذه البنات غادي نخليها ان شاء الله لسيدنا رمضان. وكيف لاحظتوا بنات، فكنحاول نخطف تقضيه رمضان في شعبان باش ما تداركنيش الوقت، وحتى الا بقات شي حاجة خفيفة ظريفة فماشي مشكل، كنخليو كتبقى ديك يومين كنخرج انا والزوج الكريم كنتقداو داكشي اللي مازال ما تقديناش، وكل نهار ورزقو. بالنسبة لهاد البيضة هادي كيف ما شفتوا مشقة باليه فيها، غنصاوب بها شي ماسك انا وياكم هاد الايامات ونبارطاجيه معكم، اكيد اختي غنبارطاجيه معكم. شوف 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 هادي، 1 2 3. يا شوف يلا شوف شوف، عاد تصدم. شتي السروال ديال هذا، السروال ديال هذيك اللي فيها القليبات. دير الصيف دابا. فين الكرسي ديالنا؟ وشنو الكرسي ديالنا؟ ايوا يا اختي ضربي لي على التقيشرات، اللي لبس شي تقشيره كيوسخها، ما كاين غير لبس حط. تجمعوا ليا اليوم العالمي لتصبين التقاشر، واخا الجو مغمغم والو. البنات اللي فيا ما هناني، صبنت واحد 2 تصبينات خليتهم غير ضرب فيهم الهوا حيت كان الريح، صافي وليت هبطتهم. بالنسبة للحامض مصير واجي نصابو انا وياك، رحت انا البنات غير شفت في اليوتيوب وطبقت وكنت déjà درتو وصدق ليا. بالنسبة للملحه كنستعمل هذه فيها كيلو ب2 دراهم. بالنسبة للقرعه ديال الزاج اللي غتبغيو تستعملوا فيها الحامض مصير ديالكم ضروري تكون معقمه، وخلاص الحامض راه كنغسلوه وكنزيفوه. صافي البنات كنشد الحامضه كنفلحها من الطريبيش للفوق، راه كلشي la vidéo مبين لكم موضح لكم كلشي، هانتوما كتفلحوها على 4 صافي وكتبداو ديروا فيها الملحة. غير هو التفليحه البنات حاولوا ما تفلحوهاش كاملة باش ما تفرقش ليكم، فهمتوا، باش تبقى الحامضه جامعه راسها. صافي كنديروا الملحة الكافيه وكنبداو نديروها في القريعه، وكنحاولوا ما نخليوش الفراغات ما بين حامضه وحامضه. غنكمل على هاد الطريقة هادي، صراحة راه ساهل ماهل. المهم كيجي غزال، كتخليه واحد المدة ديال 15 يوم كاع كيكون جاهز معاكم. هانتوما بهاد الطريقة هادي. وهاد الحامض فيه يا اختي الماء، هانتوما راه عرفتي كنضغط كيخرج الماء. هو كاضافه انا كنزيد قطيرات ديال الزيت البلدية. صافي غنسد عليها وغادي نحرك القريعه ديالي، غنديرها تحت من ال potager ومرة مرة غادي نبدا نحركها على هذا الشكل هذا. دابا كنكونوا سالينا اختي هاد المهمة. اجي دابا نبارطاجي معكم شنو اختي بغات لاله ريتاج. عرفتي تقريبا عام وزيادة وهي مصدعاني على هاد les rouleurs هادو، كتشوف البنيتات والو ماما خودي ليا خودي ليا، ما كنلقاهمش بصراحة من غير عند صحاب برا، كنكونوا دايزين ما كيكونش عندي الصراحة الفلوس. فاليوم. شافتهم قالت لي والو يا ماما غادي تاخديهم ليا، حسبهم ليا ب 150 درهم. بقيت كنتشاطر حتى خلاهم لي ب 120 درهم وبال sac ديالهم اختي. ايوا بصحتها، الله يعطينا والله يرزقنا من نفرحوا وليداتنا. اللي ضرني في خاطري بزاف هي النبتة المفضلة ديالي، نبته القفص الصدري اللي كنتو كتشوفوها عندي بزاف في ال coin في الصاله. هذه نبته اللي كتبغي الاضاءة وكتبغي الظل. une fois خرجتها لهنايا ضربات واحد 4 ايام وهي تخسر ليا. بقى فيا الحال والله البنات الا بقى فيا الحال، بحكم قلتوا لي ديري ديكورات في ال coin ما لقيتش فين نديرها، خرجتها غير بيد ما نلقى ليها شي بليصه، ولكن ضاعت، ماشي مشكل، عوض الله. هنا البنات درت الوليدات ديالي هذاك الكيك ولا الترند الياباني، شفتو وعجب الوليدات، قال لي والو ماما صوبيه لينا. خديت هذاك ال bimo ديال ال petit beurre، صراحة زوين رائع، خذوها البنات. و perlé درت هاد الكيسان هادو، درت فيهم perlé والقهوة صافي البنات، وكديروا هذوك بيمويات من الوسط، كتخلوه يبات ليلة كامله. عرفتي كيجي واحد المذاق روعه روعه، جربوه وردوا عليا. المهم حبوباتي وصلنا لنهاية la vidéo، كنتمنى فيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من تشجيعاتكم لايكاتكم. احبكم في الله، اعانكم الله، مع السلامه، bye bye.